الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيد المرسلين. الأخ محمد الحنصلي عضو المكتب التنفيذي والمسؤول عن الثقافة العثمانية، الأخ مكروب عضو المكتب التنفيذي للاتحاد العام للشغل المغرب ومكلف مع الإخوان في خلية التكوين. الحقيقة الأخ مكروم قال بعض الأشياء ما غاديش نعاودهم، ولكن الكل منا كيعرف الأهمية اللي تعطيها الاتحاد العام للشغالين لهذه الدورات التكوينية. وحنا من بعد المؤتمر التاسع الشعار ديالنا اللي كان هو أن النظرية تكون تبع التطبيق. لاحظتوا جميع التوصيات اللي كانوا في المؤتمر التاسع ديال الاتحاد العام للشغالين كلهم نفذوا بحذافيرها، واليوم نقدروا نقولوا بأننا حققنا جميع ما كان في ذاك المؤتمر من توصيات، حققنا على أرض الواقع. والمثال على هذا الشيء ودير هو هذه القاعة اللي راكم فيها، هذا التكوين اللي راكم فيه، هذه القاعات اللي كان في الحقيقة في القديم كنا كنعيشوا واحد الأشياء اللي كانت كتضرنا، ما كانش عندنا الإمكانيات واللي كنا غير كنتخبعوا، ولكن كانوا منظمين. بطبيعة الحال النظرية والتوصيات والعمل الجماعي تسطرت واحد الاستراتيجية اللي جعلها في اتخاذ هذا المقر، لأن كل واحد منكم كان كيعرف كيفاش غادي يمكن يكون هذا التكوين بهذه الطريقة، خص تحقق الأشياء اللي تساعدنا على هذا التكوين. إذا بالنسبة لنا نهنيو أنفسنا ونعاودوا نقولوا هذه الإنجازات لأنهم إنجازات في الحقيقة مهمة جدا، واللي ما كانش من بعد المؤتمر التاسع اللي الأخ حميد شباط لعب واحد الدور كبير في هذه الأشياء هذه، وماشي غير هنا. يعني كانت توصيات على الصعيد المركزي وتوصيات على الصعيد الجهوي. تقريبا على الصعيد الجهوي واحد العدد ديال المقرات الان كيتصلحوا، واحد العدد ديال المقرات كيتبناو الى اخره. اذا غادي في هذا الاطار نهضروا من ناحيه ديال التكوين، لان الاهميه ديال التكوين نعنيو معروفه لدى الاتحاد العام للشغالين، وهي تقريبا العمود الفقري ديال كل شيء. حقيقه الدورات التكوينيه ديالكم اللي هي غادي تكلموا على المندوبين العمال وتكلموا على المندوبين ديال الصحه والسلامه. حقيقه اذا كان الواحد عنده واحد الامور واحد الالمام، هذا هو التكوين، تيكون الحوار عنده سهل، وكتكون المسائل لابد الاخوان في الحوارات ديالهم غادي يخرجوا ناجحين. اذا بالنسبه لي ما غاديش نطول عليكم كثير. اخ حميد شفاط كان غادي يحضر معكم هنا، ولكن كاين اشياء اللي حالت دون حضوري في هذا الاجتماع، وطلب مني باش نبلغ لكم التحيه ونبلغ لكم هذه الكلمه اللي قلت لكم دابا. اذا ما علينا الا نتمنوا لكم النجاح، وبطبيعه الحال النقاشات ديالكم كيتبعها سي حميد شباط سواء على طريقه مباشره او غير مباشره، لان كيعطي اهميه كبيره للمساله هذه اي دوره من الدورات. ولهذا ما تبخلوش باش تتكلموا ديالكم على المكامن الضعف المكامن القوه، لان انتم هما ديال المستقبل. وشكرا والسلام عليكم. نحيي المناضلات والمناضلين الاتحاد العام للشغالين حضورهم هذه الدورة التكوينية اللي في الواقع كتجي في اطار واحد المسلسل اللي خدمته الاتحاد العام للشغالين منها، الا وهو تقوية العلاقات المهنية، تقوية العمل المحلي، وبالتالي طبعا تقوية معرفة مناضلي ومناضلات الاتحاد العام للشغالين كل ما كاين يروج بالمنظمة وبالطبع داخل القطاعات ديالها. إخوان شاروا وعطاو مؤشرات حول اهتمام الاتحاد العام للشغالين بهذه الدورات التكوينية،
الدورة التكوينية اللي خديناها كتحدي منذ المؤتمر التاسع ديال 2009، تحدي للتواصل مع أكبر عدد ممكن من المناضلين داخل المنظمة، لأننا في السابق كنا نشتكي جميعا من القمة للقاعدة ومن القاعدة للقمة، افتقادنا لذاك التواصل فيما بيننا. وهذه الدورة التكوينية هي كنضربوا عصفورين بحجر واحد. أولا كنتواصلوا فيما بيننا، وثانيا كنجيبوا معطيات وبعض الاشياء جديده اللي بدورنا حنا كناخذوها من منظمات اخرى ونوصلوها لكم، وبالطبع دوركم نتوما حاضرين انكم تبلغوها للناس اللي كتشتغلوا معنا ومعكم في التطبيق. في الواقع انا كنت كنتمنى، لأن في كل دورة تكوينية إلا وكيحدث ما حدث هذا الصباح. اهتمام الاتحاد العام، وقالوا الأخ سي محمد العبيد واللي كيتكلم باسم الكاتب العام، التكوين خصصنا طبق من هذه البناية خاصة غير بالتكوين، وانتم كتلمسوا ذلك ان بغينا دائما هذه القاعه تكون مملوءه، دائما المشاركه، وفين ما نناديو على المناضلين يكونوا حاضرين بكثافه، والحضور ديالهم هو اللي غادي يمكننا حنا اولا باش نكونوا نجنا اللي حنا مسؤولين عليه، وبالتالي حتى نتوما كتقوموا بواحد الدور اللي باش توصلوا للشغيله اللي نتوما تعيشوا معها كل المستجدات اللي كتعرفها الاتحاد العام الشهري. موضوع ديال هذه الدورة التكوينية بالطبع اللي كيتعلق بالصحة والسلامة في العمل، وأيضا تقوية العمل النقابي في الوسط العمالي. تقوية العمل النقابي كينطلق من التفاوض، كينطلق من الانخراطات، كينطلق من انتخابات المهنية، ديليغي دو بيرسونيل، لجان ثنائيه. هذه كلها اشياء اللي احيانا كنقولها اننا كنغفلوها وكنستهلوا بها، ما كنعطيوهاش ذاك القيمه والقوه اللي خصها تعطى لها. فكنعاودوا نذكركم هذه دائما كنقولها، راه ما غيمكنش في يومين او في نهار ونص نديروا تكوين، ولكن على الاقل كنحييو ذاك التواصل فيما بيناتنا. وكنتمنى على ان هذه المجهودات اللي كنقوموا بها داخل لجنه التكوين تلقى من جهتكم واحد امتحان منخرطه سنه 2012 الاتحاد العام للشباب. مرحبا. السلام عليكم. البرج لبنان تابع قطاع نقل الحضاري الطريق. شكرا. حسام قطاع النظافة السلام. شريف. السلام عليكم مباشرة مبروكة. حسين نقاب أمين المال ديال الجماعة المحمدية. السلام عليكم. النعم. محمد أمين الجريري في حد العام الشهري من المغرب جوليا قطاع النظافة السلام. شفاء الحسنة قطاع الكابراج مدينة سلطان البيضاء، عضو المكتب النقابي وديليغي بيرسونيل. مرحبا. بلجي محمد قطاع الخاص رابط الكتاب وسوبرمين وسموه وسيلة الكوميتي اللي جاينا مرشد مهدي والسانديكال ديال ديال صوفي الثاني. السلام عليكم. كاتب العيد الحسين، كاتب المكتب النقابي للعمال وعاملة شركة فيلروب الطابق. السلام عليكم. طول يوسف شاهد قطاع الفلوري. لازم بزاف قطاع الفلوري السلام.
هو مصطفى مؤسس مكتب النقابي في شركة نقل حضاري الحضاري راحة سابقا، وحاليا في شركة نقل المدينة، نائب كاتب جهوي، كاتب محلي بنفس شركة نقل المدينة، وديريكي بيرسونيل. قول. ضيفي العزيز عضو نقابي نقل المدينة في إسكندرية. ضيف محمد أمين، كاتب العام الوطني للنقابة الوطنية للأرصاد الجوية، رصيد جوي مطار رباط سالم. عبد الحق مريضة قطاع الأرصاد الجوية، عضو بالفيدرالية الاقتصادية للطاقم العام. شكرا. على التسامح مع صحتهم، يعني باش الانسان يدير واحد فائده كبيره في صحته، ومنها ولادنا كذلك خصنا نحميهم من هذه المسائل اللي هي مضره. دونك هنا واحد العدد ديال لي زيكزامبل اللي تيمكن يوقعوا. بيان، هنا قلت بأن أسباب الحوادث لا يمكن باش تكون حادثة بدون أسباب، وهذه الأسباب يمكن تكون ديال السلوك أو لا أسباب ديال البيئة. جوج حوايج. السلوك، باش نتكلم هنا على السلوك، إذا كان الإنسان تيخدم في واحد البلاصة وما واعيش السلوكات ديالو facilement il peut avoir un accident. Exemple, quelqu'un qui travaille à côté d'une machine tournante avec une chemise, قادو محلولين, etc. Sauf que c'est facilement accroché avec l'île dialogue تولي خطر. Quelqu'un qui travaille bla soudure sans lunettes de protection, مجهد. Quelqu'un qui se prend pour incapable, يقول لك واحد العدد ديال الناس يقول لك انا كنشد 220 كيضرب يجبر. ها كاين بحال هذا النوع يقول لك انا 220 كنشدهم، ولكن نسى انه كيلكو فوا il est résistant et quelquefois il n'est pas résistant. Je crois qu'il y a des physiciens معايا que la résistance du corps humain هي عندها كيفاش يمكن واش مرة كتكون ريزيستانت ولا تيكون فاشي. Si par exemple je suis dans un état معيان fatigué etc., ma résistance au choc sera faible. Donc je ne peux pas résister. Donc c'est pour cela que je dois toujours se méfier de cet axe. هنا كنقول بأن راه واحد شوية ديال الضوء إلا هبط على الإلكتريسيتي في هذا الدومين كان مشكلة. Exemple, à la maison. À la maison, il y a pas mal de femmes. واحد العدد ديال النساء اللي توفت في وسط الكوزينة. لا كوز ديال ان ريفريجيراتور. واحد العدد ديال الناس كينساو بان الثلاجه سي اون كاركاس ميتاليك. Il est alimenté par un petit moteur qui comprend une certaine puissance. Normalement, il doit avoir 3 fils. Il doit avoir ce qu'on appelle un troisième fil, la mise à la terre. La plus grande partie ديال الناس ما واعيينش بهذا الخطر. كاين اللي كيدير بريز في جوج، لان البريز اللي عنده في الدار جايب غير جوج خيوط وكنبرونشي لو ريفريجيراتور. Un certain moment, le moment du nettoyage, c'est très bien la bonne ou quelquefois l'homme même, il est pieds nus, il est en train de faire le ménage. ملي كيعيش كيدير كيتكا كيحطدو على الثلاجه اوتوماتيكمون يصير الكتروك. علاش؟ لان لو باساج ديريكت منين ما بقاش هذاك لو تروازيام فيل اللي كيدير لو روت، il est directement touché
au niveau de son corps, que ce soit une crispation musculaire ou là, un arrêt cardiaque. Donc, il y a l'ampérage, un ampérage, il y a un ampérage صغير وعطاو كذلك la tension. Plus de 50 volts, il peut tuer la personne. 50 volts. احنا كنخدموا 110 220 راه 50 فولت يمكن يدير اصابه خطيره بالنسبه لا بيرسون. بوسكو لا كيفاش جويو هنا فين كنقولوا الاسباب ديال السلوك. دائما السلوك ديال ان اكزومبل جو كرو في لا بروتيكسيون اي لا ميم شوز القانون. واحد الحال السلوكات ديالنا كتجعلنا نخرجوا على القانون. نعطيكم ان اكزومبل. Je ne suis pas un menuisier. خدام انا في واحد الوزين ديال العود. انا جو سوي ادمينستراتور. ما عندي علاقه بلا ماشين اللي كتقطع العود ولا كيلكو فوا كنمشي انا تنطفر وكنمشي نبغي نقطع شي حاجه بهذيك لا ماشين. المرض المهني في حادثة الشغل تنتج عن التعرض المباشر للإصابة. أما المرض المهني فهو الناتج عن تأثيرات البيئة والظروف المصاحبة للعمل، وكلاهما يمكن أن يحدث إما بسبب السلوكات الفردية المهملة والغير الواعية بخطورة الظروف المحيطة بها، أو بسبب الظروف البيئية التي تتمثل في الفقر الكبير للمعدات وأدوات الوقاية. وكلاهما أي حادثة الشغل والمرض المهني لهما تأثيرات على العامل وعائلته تتمثل في فقدان الدخل المادي وارتفاع نفقات الرعاية الصحية والتأثير المعنوي على جميع أفراد العائلة، كما أن هناك تأثيرات أخرى على صاحب العمل الذي يضطر إلى تحمل دفع مصاريف إضافية إضافة إلى نقص في الإنتاج وجودته. في إطار العمل في ورشات فقد تم تقسيم المشاركين إلى مجموعتين، وطرح موضوع العمل ألا هو الوضعية الحالية بالنسبة للصحة والسلامة والحلول لتحقيقها. وقامت كل مجموعة باستخلاص جملة من الأفكار في تقرير وضح فيه كل فريق وجهات نظره وما يعايش بداخل عمله. أما في الشطر الثاني فيما يخص الموضوع المفاوضات الجماعية فقد وضح السيد مكرون أهميتها بالنسبة للعامل والمشغل على السواء مما توفره من سلم اجتماعي مع تحقيق متطلبات العامل، حيث حث على ضرورة اكتساب أساليب وطرق التفاوض الناجح لدى ممثل العمال وكيفية التعامل مع الطرف الآخر لحل النزاع. أما السيد الحنصلي فقد فتح النقاش وأجاب على مجموعة من التساؤلات المشاركين. Ont pu bénéficier de ce séminaire de formation 28 cadres syndicaux issus des régions de Rabat Salé, Mohammedia et Casablanca. Donc, le comité de pilotage de cette formation fort intéressante a été composé de messieurs Makroum Mustafa, Labid Mohamed, Hansali Hassan et Bakali Qassimi Anas, qui ont tous souhaité la bienvenue aux participants et membres syndicaux régionaux présents, et par la même occasion leur ont transmis les salutations de M. Shabat Hamid, le secrétaire général du UGTM. Par la suite, un bref historique de la centrale a été donné, sa structure et son fonctionnement, sans oublier de citer les recommandations et les résolutions approuvées lors de son 9e congrès. Ce cours de formation de la série en vertu du programme de la sensibilisation et des participations inclut différentes destinations du Royaume sur la santé et sécurité au travail pour le bénéfice des militants de l'Union générale des travailleurs du Maroc. L'accent a été principalement mis sur l'établissement et le fonctionnement des comités de sécurité et d'hygiène au niveau des entreprises. Concernant la santé et la sécurité au travail, implication et participation syndicale active pour l'élaboration du plan d'urgence santé-travail, l'application parfaite de la sécurité et la santé, l'évaluation de l'environnement et du lieu du travail, les causes nuisibles à la santé au milieu de travail, les répercussions des maladies et des accidents causés au travail sur l'employeur et le salarié, les risques de travail et les moyens appropriés pour la protection et la sensibilisation du personnel. L'effet répercuteur accident, maladie au travail sur le rendement secteur privé et public. Suite au débat ouvert aux participants et aux questions posées par la même occasion, 2 ateliers de réflexion et de prise de recommandations ont été mis en place, dans le cadre participatif et d'implication au projet tant souhaité. Par la suite, une deuxième partie de cette journée de formation intitulée « Négociation collective, approche et moyens »
Ainsi, une explication approfondie a été donnée par M. Macron sur le rôle syndical lors des négociations collectives sectorielles et d'entreprise. La manière de gérer le projet, basée sur une préparation bien approfondie, des sujets ciblés et des objectifs bien déterminés, tout en prenant en considération l'anticipation des réponses des positions des parties prenantes aux discussions collectives. Des négociations accompagnées d'une stratégie d'approche, une discussion fructueuse pour les deux parties prenantes. Et mener des négociations avec art et professionnalisme. Merci bien.